يسمى يتمام إهمال ونور ماس نور الدين أت حمودة ميس نعبيروش ذوين يتوحبسن تمديثا أقلا 26 يونيو 2021. أين اللي ظهرنا هكا ورجين أتخمم يون قوسن يعدان غاسما دي قوسن تمدين نكشم الحبسك نتسد مكينيو أن بوتيد دي لا كور دو سورتي دو ليتا إيمي نخدم نسبد لا ليغ الجيريان دي دروا د لوم سكيميو سيكوال النور سيكوال ديال الحباب سيكوال نمسفهم سيكوال نمشنف ثقارية تسدوك لا تقليليت لكن يبغي الحال السام يتوط في الحبس ثقمات ساعة يدس نمنو تسين إلا حتمن في اليوم يوكنا ديلي ديكماس دي تقولي تنطق دي تقولي تنحل تنتا ساو الناس أخطر نسعى تكتوين يمثوان جالسنت إيمي دينا داكن اللي ميراد القضاء نغ بناديس دي خدعان نتموت الجزائر نغ تغناو ستجيرس تغناو ستجيرس أيا جيت سيدت ونغتيد وسيد عيونا أمد بناديس إلا يسوسور يوكل الجزائر واستيلا ما تيلي الدولة حكم من فرنسا دا شو السعوني مدانا تعرف بسنسن ياك تينسن بتنسن ويدي سمسلالة في تمازيغ أما ديمير عبد القادر يجان سجاد دي بوجيلن يموتنا في دراس دي الجرغاس ينوغنا في مجال فرنسا يروح هذا يعيش ترانكيل دي فرنسا ومن بعد دي سوريا أمنو نتقبايليس زوين تيزت و نور الدين حمودة ميسنا عميروش لو كولونيل عميروش إلان أماكن ذا زمول نتللي ذا زمول نتيزت ذا زمول مجال البطل يضرون دي ثموس تقبايليس دي الوقت من فرنسا دي تمهارسن فرنسا عميروش في غاز بنكينيو يساد غير تدارتنا بابا يخدم شد رفوج يما تسوي كرا نتلاويل يوكل تسبول تيمجوهاد اسمي يوسع عميروش دي الوقت اللي عميروش أماكن وسيد القرغاس قبيلي تماكن ضربي ثما ستروميت زمان سيدني ستان ديو فيفون دوين يعرف الغشيم خطر يتسمع غف اليوم غف لا جوستيس غف تبدوز غف وغرف يمين تسمى من يدير وقت ندير أجيري ينوخ فلاس و أروبين يتسلقى كيديس وينواس يسدل فدرتنا عندها بابا يثيقفلن يسبوزن ديك جهاد دي دادي يدس تلاوين يخدمنا ديما نتس إجماع يعني يموت السنة اللي عدان سيدي سبوسن نتس لقيت خيليك ولي ميلا عميروش يتساقس أم نسن أم يوجه النظام نوان تعليم عميروش مرا يفقس أن يروح أرو منو ذكرى يزمرنا توالين الإمدانن الوهم يس نغني تكويس ميديوغال الناس وهرم تسن من جهة النظام دونك نكاكو ميسنا عميروش إلا وين يرسلو كلن دوك مازال ني بابات منا اسمي ديك شنو الحبس غاف لا ليغ ديال الرادلون نكمل لك اليوم ندير ار سي دي اسمي ديال هاد الثالوث دو ار سي دي خاص يبان شويه كارانا ماشي نوغال ستزدي ستيغمات سمنو غاف سيدت نوغال ندوكي
خاصها غيبدو والبعض ثقرا أمزيت سيدت تفارد غفمان وغفايا اسمي ديالنا بلي مير عبد القادر دا خداع مسالي حاج دا خداع بن بلا دا خداع دويز بومدين دا خداع دويز يحكمن ثموت الجزائر ودويز هذا بوم ياكل هو يعني ليطا الجيريان دويز سفدن دي زابونن بوغلان بوين نسمان غلان الجيري دونك خير يفي بنان غاف الكذب يقرا في الكيلواس سوين دينا نور الدين سي تماو حالة ثقمات سرايلين ماشي لخاطر القبيلي ماشي لخاطر النور يا كان فين يظن خاطر لينا تسيدت اما الكذب دينا وتكرار ثانيت نور الدين مي نور الدين ديون فيديوسان ومن بعد احداث الناس حمزيو ديال الباطل جمال زايد إمغلاسن الماك يحبسن ديال بقايت لو 22 جوي عدان هذا بوسلام هذا ان سيرتان نومبر اطاس ديكسن يكسوطفن الحبس و فكاند لي كونفوكاسيون إواتاس نيمغلاسن يوكن أضرحن على لا جوستيس يتوطف تقريبي كات كملن الميدي يتصورن عمر حجة بالعيد الفيرس طلب الهدير الفيرس أثان فكاند لا كونفوكاسيون حمو بومدين حبسن بوعزيز الشبيب فكاند لا كونفوكاسيون بوسعد بيشار فكان لا كونفوكاسيون حسين عازم كرا بوين يتوحسبن دا قبايلي دوين يطفن لا كونفوكاسيون الرجال الرميين نسلا بلي كرا ديك السن ازكا راه مساعدين راه ناويين على الجوج دانستركسيون ومن بعد مساعدين 7 ايام ناقص 8 ايام ديال البحث الغوص ثقمات السيثانة أما يحمو بومدين أما إبو عزيز أما إمغناسن الماك التصيد السن ياكان ومولا شاكويا 40 50 ديك السن ميتش كاع لي كونفوكاسيون يكتو حبسن ثقماتيو ورجين أتصادم كرا عقلي دار 8 سن أم نور الدين أيتحمودن عقل غدا يوكل أني اليوم ذات مثل أيا كيما ديفكي إويداك يبغانا ديالين دي خماسن نذابو الجزائري أكن نبغو نخمسن غافي منسن أكن نبغو نشيتن يوذابو الجزائري دي قبايليين يونواس أنو غادن مكانسن ولا دي سهدسن دي فسيان دي مقرنن من تقبايليس زويد يقرنا الحبس خاص مثلا حمدي كلا ديك السن عطاس بويا مازال يسن قرنت الحبس ماشي خاطر إلا كيوكلن إلا كينغان إلا كيسكذبن خاطر دي قبايليين و دابو أقبايلي غيطفن أمكان ديال الجزائر يمكن يوكادن غفايا خدمن 2019 اللي ما تشفى le congrès des Mostaganem, du 18 au 20 août 2019, adخل l'opération Zéro Kabyle. كرا قبايليين أنا دينين باللي كاين إذا قبايليين إلا هاد السيف إلا قرويس. C'est du racisme anti-kabyle à l'œuvre. نور الدين يتحمودا أم بوعزيز شبيب أما محمود بومدين أما الحسين عازم المتساوي ما كاين كاف هاف ديك السن ويد ولي دينا سيمونت ذو فران يمان
تمول تقبيليت إذن السطور نكوني دي قفلان إيمان يتمول تقبيليت لماك نا أنا ذا قبيلي واعي ماشي دي ثلوثة إذن ذاك الصيادة القبيليين إدي ضاع كرم قبيلي إما ردي ذا نقرويس إلا قد سيفقل يسمع يبوظ الزوال يبوظ الوقت وكود يوكل أزقال دي عقل الناس نكوني ذات مثل خاص ونمساوها خاص نمخلف سيستا وين يعنان إمال نتمول سقبيليس لنويد يبغاني ملاقيم زوين نتيموننت لنويد يبغان نتفيدراليس لنويد يبغان نتماويس la régionalisation, mais السام نكوني كوداس مثلا نبغاك تمول تقبيليس تسعو أمكانيس نتلدي أمكانيس لقدة أمكانيس قيسة ودقويا حالتي مونت إقلان سيفاس. Je le dirais au pouvoir algérien, avec toutes ces arrestations. S'il cherche à se donner des partenaires pour négocier une autonomie qu'il ne va jamais accorder, sachons-le, jamais le pouvoir algérien n'acceptera une autonomie, encore moins un fédéralisme ou autre chose. C'est peine perdue. Il faut que nous disions au pouvoir, comme Karim Belkacem l'avait dit à la France durant les négociations des accords d'Évian. Tout est négociable, sauf l'indépendance de la Kabylie. On peut discuter de toutes choses, des frontières, des modalités, des échéances, des électeurs, de la liste électorale, tout ce qui s'ensuit, mais l'indépendance de la Kabylie est la seule option et la dernière qui puisse être valide pour que la Kabylie n'ait plus de problème avec l'Algérie. Tant que la Kabylie sera à l'intérieur de l'Algérie, elle ne fera que déstabiliser le pays et désigner les Kabyles à la vindicte nationale et à la réprobation générale. La Kabylie ne peut pas vivre ça. C'est un peuple, c'est une nation qui mérite respect. Elle a le droit de siéger aux Nations Unies. Une Kabylie indépendante sera plus intéressante pour les Algériens en termes de droits, en termes d'exemple, en termes de respect des droits de l'homme, que une Kabylie à l'intérieur de l'Algérie. Une Kabylie à l'intérieur de l'Algérie est une esclave. Elle ne fait pas le bonheur des Algériens. Seule l'indépendance de la Kabylie fera de l'Algérie, de ceux qui resteront algériens, des citoyens dignes de ce nom et qui peuvent accéder enfin à la plénitude de leurs droits. Ne croyez pas le régime algérien. C'est un régime militaire. C'est un régime fasciste. Il s'allie avec l'intégrisme. Il s'allie avec tous les fascistes du monde. Il s'allie avec les dictateurs du monde, rien que pour sauvegarder son pouvoir. Nous sommes là pour libérer tout le monde. Le MAC est la solution. J'appelle toute la Kabylie à ne pas se laisser faire, à organiser des marches. Oui, nous avons besoin d'organiser des marches pour dénoncer toutes ces arrestations et pour réclamer haut et fort le droit à la Kabylie d'être indépendante. On va mettre des gens en prison. هذه غير نغشي على الحبس. لا خاف ناويناك غاويناك الحبس. يا بو. مي تسوينا ولا ونا الحبس.
ولوننا دان تيليا بدل ياك تيليا ياك تيمونان تقول تقبيليس ورجين يون الريرس أكا نور الدين ذات حمودا ديما غدا سلك يتوطفن غا الحباس عقلا يتسن وتنتجرى إلاز ونتجرى إمولان السن إلاز تيواشو دين السن وخلا ارتمى بوذاك يتوحبسن غف قبايلت أسا أدنيني ولاش المعك ولاش المار بيكا ولاش الياركا ثلاث قبايلت عقلي ذا قبايليين وذدو غاك في قبايليين تيموند أتيداويو وتشلاق في اللون أبا لا ديكتاتور الجيريان vive la Kabylie libre et indépendante. C'est le merci.